السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في لاشين يوتيوب ديالنا اجيت فاليدي وفيديو جديد في لو موديول دو بروبابيليتي. في لا فيديو بريسيدونت كنا طرقنا لاناليز كومبيناتوار، شفنا شنو لا ديفينيسيون ديالو، شفنا ليفيكتيف لوردر اي اوسي لا ريبيتيسيون، وكنا بدينا في لي تيب دو سيتوياسيون اللي كيكونوا عندنا في لاناليز كومبيناتوار. كنا صرفنا على لي زابليكاسيون. في هاد لا فيديو كنت باغا نكمل لكم حتى لي زارونجمون، مي قررت انني ندير لكم ان بتي رابيل على الفوكابولير ديال لو موديول دو بروبابيليتي، بويسك جو بونس كو كاملين ماشي كاملين مي بعض الناس عندهم مشكل في هاد الامر هذا ديال الفوكابولير، واخا حنا عارفين بلي حنا ديجا قريناه في البكالوريا، ولكن كيبقى داك البروبليم ديال كاين اللي يقدر يكون نسا، كاين اللي قاري ديجا بالعربيه. دونك باش نتفاداو هادشي كامل غندير لكم ان بتي رابيل، وغنحاول نجمع لكم فيه كلشي. بون بسم الله، نبداو باول vocabulaire عندنا واللي هو l'épreuve aléatoire. C'est quoi une épreuve aléatoire؟ هاد l'épreuve aléatoire هي التجربة العشوائية. شنو هي التجربة العشوائية؟ une épreuve dont les résultats n'est pas connu par avance، يعني هي واحد التجربة اللي كيكونوا فيها النتائج ما معروفينش من دي قبل، يعني ما عارفينهمش. مثلا نقدر نعطيكم ان بتي اكزامبل، نقدر نقرب لكم به الصورة. اكزامبل اللي هو معروف لو موديل دو بروبابيليتي، هذا ليكزامبل اللي هو لو لونسي دان دي. مني كنرمي النرد، هو داك المكعب اللي كيكونوا فيه دوك الترقيمات، كيكونوا فيه 6 ديال لي فاس. مني كنرمي واحد النرد هو فيه 6 ديال لي فاس، انا ما كنعرفش هذاك النرد في اين فاس غادي يوقف لي، يعني على ان فاس غادي يوقف، واش في الفصل الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس، ما عرفتش، جو سي با. عندي كيكونوا عندي مجموعه ديال الاختيارات، بلوتو مجموعه ديال لي ريزولطا اللي انا كنحير بيناتهم، ما عارفش اين واحده غتكون عندي في الاخر. هادوك المجموعه ديال لي ريزولطا اللي كتكون انا ما عارفش اين واحده غادي تجي فيها، شنو كنسميوها حنايا في البروبابيليتي؟ كنسميوها لونيفير، وكنرمزوا ليها باوميغا. شنو هو لونيفير وشنو هي اوميغا؟ هما لونسومبل دي ريزولطا بوسيبل، هو دوك المجموعه ديال النتائج اللي كتكون عندي ممكنه في هذه التجربه العشوائيه اللي انا درتها. هو لونسومبل دي ريزولطا بوسيبل. مثلا نبقاو ديما في المثال ديالنا الاول واللي هو هذا النرد هذا، ملي كنلوحو شنو هو لونسومبل دي ريزولطا بوسيبل اللي كيكون عندي. شنو هي اوميغا عندي هنايا في هذا النرد هذا؟ كتكون عندي يا اما مني غادي نلونسيه غادي يوقف لي على الفصل الاول اللي فيه واحد، يا اما على جوج، يا اما على ثلاثة، يا اما على الرابع، يا اما على الخامس، يا اما على السادس، حيت هو فيه 6 ديال لي فاس، وانا ما عارفاش اين وحده في هاد لي فاس هادو غادي يوقف لي عندهم. داكشي علاش كنشوف كنقول بلي هذا هو لونسومبل دي ريزولطا بوسيبل عندي. بون فاش كنلوح عندي كيكون عندي واحد الفوكابولير ثاني واللي هو كنسميه ليفينمون. غنشوفوا شنو هو ليفينمون. وكان افضل نسميه باش نزيد نبريسيزي اكثر. هاد ليفينمون هذا هو اون بارتي، كيمثل لي اون بارتي من اوميغا، est une partie de اوميغا. غتقولوا لي كومون، كيفاش درتي ليها؟ غادي نعطيكم ان بتي اكزامبل، وديما في اطار هاد لو لونسي دان دي. هاد ليكزامبل غيقول لي بلي مثلا خدي ياك، شنو قالوا لي فيه؟ obtenir مثلا obtenir un résultat
pair. obtenir un résultat pair. يعني خاصني ناخد من هاد حيت كيف ما قلنا حنا باقيين في ليكزامبل ديال لونسي دان دي خاصني ناخد من هاد لونيفير اوميغا obtenir un résultat pair. يعني دوك لي ريزولطا او لي زيليمون اللي عندي زوجيين ملي غادي نحطهم غتكون عندي بلي شنو اللي زوجي عندي هنايا. غنرجع للاوميغا عندي واحد فردي جوج زوجي نكتبها 3 ما كينتميش 4 حيت هو زوجي 5 لا 6 حيت باغ. هنا كتكون عندي كملت ليا لي زيليمون ديال ملي كنجي كنلاحظ كنلقى بلي هاد لي زيليمون ديال كيف ما قلت قبيله سون ريبريزونتي il représente une partie de اوميغا. نزيد نقرا لكم اكثر الصوره باغ واحد لو ديسان نقدروا نفهموا به اكثر هاد الوضعيه اللي كنشرحوها دابا. نعتبروا بلي هاد المربع هذا كيمثل ليا اوميغا. قلنا اوميغا شنو كاين هي لونسومبل ديال الريزولطا بوسيبل. شنو il contient quoi il contient عندنا فيها كنلقى فيها 1 كنلقى فيها 2 كنلقى فيها 3 كنلقى فيها 4 كنلقى فيها 5 وكنلقى فيها 6 كاملين. وفي الوسط ديال هادشي كامل من وسط هاد اوميغا هادي كنلقى عندي ليفينمون اللي هويا كيمثل ليا كيتمثل في 2 و4 و6. نقدر ندير لهم واحد دواره في الخارج ديال هاد الشيء هذا. كيف ما كنلاحظوا كيبقى ليا ملي كنحدد هاد المجموعه كيبقى ليا واحد البارتي او 3 ديال لي زيليمون كيبقاو ليا شايطين في هاد اوميغا هادي. هاد 3 ديال لي زيليمون شنو كنسميهم انايا؟ كنسميهم ليفينمون كونترير. يعني داك ليفينمون المعاكس هو ما كيساويش ليا نسميه بي اولا نقدر نسميه باردون ابار تسمى ابار. هاد ليفينمون كونترير هويا ما كيساوي عمرو ما غيساوي ليا هاد هادي هو ما كيساويش ليا شنو كنقدر نقول اون لو نوترا ابار كنسميوه ابار ياك. ونقدر نقولوا باردون بلي هاد ليفينمون كونترير هاد ليفينمون كونترير شنو هو؟ هاد ليفينمون كونترير دو est noté à barre. يعني كنرمزو حنايا في البروبابيليتي ليفينمون كونترير ب بار ا بار. وهنا غادي نقولوا باللي ا بار كيساوي ليا هاد لي زيليمون 3 اللي ما داخلينش في ليفينمون اللي هما 1 3 اي 5. بعد ما تعرفنا على ليفينمون كونترير و ليفينمون غادي ندوزو دابا لان تيب اخر اللي هو غادي نتعرفوا عليه في هذا ليكزامبل اللي غادي نديرو دابا. عندنا ناخذ بي ليفينمون بي واللي قالوا لي فيه مثلا قالوا لي obtenir un multiple de 3. يعني قالوا لي انا خاصني ناخذ ودائما في لو ميم اكزامبل اللي هو لو لونسي دان دي يعني ديك الرميه ديال داك النرد قالوا لي بلي خاصني ناخذ ان ملتيبل دو 3. يعني هاد بي خاصو يضمن ليا كاع دوك الاعداد اللي كيقدروا انني اللي هما قابلين للقسمه على 3. ملي كنجي نشوف قلنا بلي قبيله اوميغا عندنا فيه 1 2 3 4 5 6. من بين هاد الارقام كاملين كنلقى بلي اللي قابلين فيهم القسمه على 3 هما 3 و 6. يعني بي ايغال 3 اي 6.
باش نزيد نقرب اكثر للصوره ونعاود ندير لكم غابيل ديال ليفينمون كونترير. بي بار كتساوي هي واحد جوج ربعة وخمسة. يعني نقدر نقول بلي هاد بار هادي كتضمن لي كاع دوك لي زيليمون qui sont pas multipliés à 3. يعني دوك لي زيليمون اللي ما كي دوك الاعداد اللي ما كيتقسموش غير قابلين للقسمه على 3 كما كنشوفوا 1 و2 و4 و5 غير قابلين القسمه على 3. يعني نقدر نقول بلي بي بار contient tous les nombres qui ne sont pas multipliés à 3. Il existe deux événements spécifiques. Il y a d'abord l'événement certain et l'événement possible. L'événement certain ou l'événement possible كيمثلوا l'opposé ديال بعضياتهم. يعني هما le contraire ديال بعضياتهم. باش نزيدو نفهمو اكثر غادي نشوفو لو بروميير اكزامبل عندنا اللي في ليفينمون سيغتان. عندنا سي ليفينمون سي شنو كيقولوا لينا فيه؟ قالوا لينا obtenir un résultat inférieur à 8. يعني خاصني ناخذ واحد النتيجه اللي تكون صغر من 8. بيان سور في لو ميم اكزامبل اللي هو ديك الرميه ديال داك النرد. كيف ما قلنا بلي كاع لي ريزولطا اللي عندي انا في داك الرميه ديال النرد عندي 1 عندي 2 عندي 3 عندي 4 عندي 5 عندي 6 ولكن ما عنديش 8 وكاملين صغر من 8. ما عنديش شي حاجه فوق 8 كاملين صغار من 8. ديكو نقدر نقول بلي هاد السي هادي المجموعه ديالها شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها 1 2 3 4 5 6 7 باردون 5 6. ملي كنجي نلاحظ كنلقى بلي هاد السي هادي شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا اوميغا، حيت اوميغا حتى هي فيها 1 2 3 4 حتى 6 فيها كاع لي ريزولطا بوسيبل. يعني من هاد ليكزامبل شنو نقدر نستنتج؟ نقدر نستنتج باللي ليفينمون سيغتان هو توجور ايغال اوميغا. ديما هو اوميغا، ديما. ندوزو ليفينمون بوسيبل. فهاد ليفينمون بوسيبل شنو تعطانا؟ فهاد ليكزامبل هذا قالوا لنا obtenir un résultat supérieur à 7. يعني عطيني كاع لي ريزولطا. خذ فهاد ليفينمون هذا بغاو كاع لي ريزولطا اللي هما كبر من 7 كاملين كبر من 7. وانا كيف ما كنعرف باللي في هاد لي ريزولطا اللي عندي في هاد الرميه هذه اللي درت عندي غير من 1 حتى 6 ما عنديش شي حاجه كبر من 7 اولا 7. يعني نقدر في هاد الحاله غادي نقول باللي اي شنو كتساوي ليا؟ هاد اي هادي هي كتساوي ليا المجموعه الفارغه لونسومبل فيد. يعني غادي نقول باللي هاد ليفينمون بوسيبل هو ديما ايغال لونسومبل فيد توجور. غندوزو لفقره اخرى في هذا الفوكابولير لواحد الفوكابولير اخر واللي هما لي زوبيراسيون اللي كيكونوا عندي في هاد البروبابيليتي. كيكونوا عندي جوج، كيكون عندي او واللي كيرمز ليا اليونيون يعني اتحاد، وكيكون عندي او مقلوبه واللي كنسميها انترسيكسيون. غنبداو باول حاجه واللي هي l'union. Je vais reprendre l'événement précédent واللي هو les événements précédents دوك اللي خدمت بهم قبيله ديال A و B و C. غادي ناخذ A l'événement A. شنو كنا خدينا فيه؟ الا بقيتو كتعقلوا بلي on a obtenir 2 4 و 6 خدينا 3 ديال لي زيليمون. في B شحال خدينا؟ في B خدينا 3 و 6. وفي C شنو قالوا لنا؟ في C قالوا لنا
في هاد السي هذا غادي نبدلو وغنديرو obtenir les diviseurs de 3 يعني اللي كيقسموا ليا على 3 اللي قابلين للقسمه قلنا سي لي ديفيزور دو 3 اللي هما اللي قابلين اللي 3 كيقبل عليهم القسمه. بون غنعطيكم ان بتي اكزامبل. si vous demande de calculer A union B A اتحاد B اللي قلنا لكم عطينا زعما حسبوا لينا A اتحاد B شحال غتعطينا. بون هنايا باش نترجموها A اتحاد B ça veut dire quoi? ça veut dire هي obtenir un résultat pair. يعني يعطيني هي ناخذ واحد الريزولتا بير هي تعطيني واحد الريزولتا بير او لا ملتيبل دو 3 يا اما يكون العدد يكون عندي زوجي او لا قابل للقسمه على 3 ملتيبل دو 3. هنايا شنو غادي نديرو؟ غادي نشوفو هذيك او لاش كتصلح ملي كنشوفها في واحد ليفيرمون عندي. هذه شنو كترجم ليا؟ وملي كنجي نترجمها هي يا اما سي جي ان نومبر بير جو لو برون يعني الا لقيت في هذيك يعني في هاد لونيون في هاد ليفيرمون في هذيك الاوميغا ديالي الا لقيت زعما ان نومبر بير يعني عدد زوجي ناخذ دايز. الا لقيت ملتيبل دو 3 ناخذ دايز. الا لقيتهم بجوج الا لقيت عدد زوجي دي ريزولطا لي بير او ميم طون ملتيبل دو 3 حتى هما ناخذهم حتى هما دايزين. هادشي اللي كترجموا ليا هاد او هادي. مثلا باش نزيد نقربكم اكثر للصوره مثلا بحال مثلا كتكون شي اعلان ديال شي شركه شنو كيقولوا لنا فيها؟ كيقولوا لنا حنايا بغينا سكرتير اللي كدوي باللغه الفرنسيه وباللغه الاسبانيه اولا باللغه الاسبانيه. بغينا شي سكرتير اللي كدوي يا باللغه الفرنسيه اولا اللغه الاسبانيه ياك. الا كانت صافي دير كوا هاد لانونس ديالهم الا كانت كدوي هاد السكرتير بالفرنسي راه مزيان قابلينها تجي تخدم. كانت كدوي بالاسبانيه قابلينها تجي تخدم. كانت كدوي بالفرنسيه والاسبانيه قابلينها تجي تخدم بهم بجوج تجي تخدم. هادشي اللي كترجموا لينا هاد الاو هادي. بون في هاد الحاله هادي غادي يكون عندي وديما في لو ميم اكزامبل ديال لو لونسي دان دي غادي يكون عندي ا يونيون بي هي ا يونيون بي اولا ا او بي يعني واحد فيهم يا اما جوج ولا 3. عندي جوج 3 4 و 6 كيف ما كنشوفوا جوج هو واحد الريزولتا بير 3 multiplié de 3 4 résultat pair 6 هو résultat pair et en même temps multiple de 3. جاو قالوا لنا ناخذوا A union C يعني يكون هاد بحال اش بغينا نقولوا يعني خاص يكون عندنا obtenir اللي جينا نترجموها باش نزيدو نفهمو اكثر obtenir un résultat اللي هو مالو un résultat li pair et en même temps يكون divisé ou divisé ou la divisé puis en même temps ou la divisant de 3 ou la يكون قابل للقسمة ou la يكون divisant de 3 يعني 3 يكون من القواسم ديال العدد 3. بون فاش كنجي هنايا غادي نلقى بلي شنو هما الاعداد اللي عندي انا في اوميغا. باش نكتب لكم اوميغا هنايا حيت بقات في الورقه الاخرى. اوميغا قلنا هي 1 2 3 4 5 اي 6. ا يونيون سي شنو هي قلنا
هما les résultats اللي pair اللي زوجيين و en même temps divisant de 3 يعني 3 كتقبل عليهم القسمه من القواسم ديال 3 واحد ما داخل واحد هو من لي ديفيزون دو 3 نكتبو جوج نكتبو علاش حيت هو بير 3 نكتبو علاش حيت ديفيزون دو 3 4 نكتبو علاش حيت بير 5 ما نكتبوش حيت هو ما هو بير ما ديفيزون دو 3 6 نكتبو حيت هو بير و اوسي وماشي ديفيزون دو 3 هنايا نقدر نقول باللي ا اونيون بي الا جيت نرسمها بواحد الرسم اللي غادي يزيد يقرب ليا اكثر نقدر ناخذ مثلا ا اونيون بي هما هادشي كامل هذا هو ا اونيون بي علاش حيت ملي كنجي نشوف كنلقى باللي جوج كاينه في ا 3 كاينه في بي 4 كاينه في ا و 6 كاينه فيهم بجوج يعني ا اونيون بي هي الاتحاد ديالهم بجوج سي كذلك ندوزو لان فوكابولير اخر في هادشي ديال لي زوبيراسيون واللي هو لانترسيكسيون واللي كنرمزوا ليها بأو مقلوبه نقدروا نعلموهم بلي اونيون كنرمزوا ليها بأو حيت اونيون كتبدا بأو والانترسيكسيون مقلوبه العكس ديالها bon a inter b c'est-à-dire quoi c'est-à-dire que obtenir un résultat pair et multiplié de 3 كيف ما قلت قبيله باقيين في لو ميم اكزامبل ديال لو لونسي دان دي هنايا بدلوا لينا هذيك هذيك واللي كانت عندنا قبيله في لونيون ب اي هاد اي شنو كتعني لينا كتعني لينا en même temps يعني في نفس الوقت خاص يكونوا دوك جوج شروط اللي عندي محقين بجوجهم في نفس ليفينمون ماشي بحال قبيله كانت عندنا ديك او نقدر الشرط الاول نتخلى عليه الشرط الثاني لا دابا لا بغيت انا سيكريتير اللي تكون كتهضر ليا بدوك جوج ديال اللغات الا ما كانتش كتهضر بهم بجوجهم او ميم طون ما عندي ما ندير بها ماشي بحال قبيله قلنا الا كانت كدوي بوحده دايزه الا كانت كدوي بهم بجوج دايزه او ميم طون نو هنايا خاصها تدوي بهم كاملين بون فاش كنجي نحسب انا هنايا هاد شنو قالوا لي قلنا ا انتر بي هي obtenir un résultat pair خاصني يكون عندي هذاك لو ريزولتا ديالي يكون زوجي و en même temps multiple de 3 فاش كنجي نشوف ديما عندي اوميغا باش نزيد نذكر حيت كتقلب الورقه عندي اوميغا قلنا كتساوي هي 1 2 3 4 5 و 6 فاش غنجي نشوف انا A inter B قالك obtenir un résultat pair et multiple de 3 يكون زوجي و multiple de 3 واحد لا جوج زوجي ولكن ماشي multiple de 3 4 زوجي ولكن ماشي multiple de 3 5 زوجي ولكن ماشي multiple de 3 و 6 زوجي و en même temps multiple de 3 كيقبل القسمه على 3 يعني هنا في هذه الحاله نقدر نقول بلي ا انتر بي هي 6 ندوز للحاله الثانيه اللي هي ا انتر سي ا انتر سي يعني قلنا قبيله بلي سي هي لي ديفيزون دو 3 يعني اللي 3 كتقبل عليهم القسمه هنايا غادي نشوفوا بلي ما يمكنش حيت كما قلنا ما يمكنش نلقاو واحد زوجي يكون زوجي او ميم طون 3 كتقبل عليه القسمه كما كنشوفوا هنا اللي عندنا زوج قابلين على ان 3 تقسم عليهم هما 1 و 3 و1 و 3 ماشي دي نومبر لي بير اذا هنا غادي نقول بلي عندي مجموعه فارغه لونسومبل فيد هنايا شنو غادي نستنتج من خلال هاد ا انتر سي غادي نستنتج بلي غادي نقول بلي هاد لي زيفينمون ا et سي مالهم هاد لي زيفينمون سون incompatibles كنسميوهم
incompatible. نديرو هنايا واحد نوتي بيان وغنقولوا فيها شنو هما هاد لي زيفينمون اللي كيكونوا انكومباتيبل. قلنا انكومباتيبل علاش؟ حيت ما عندهم حتى شي زعما اوكان ليليمون كومون. ماشي بحال هنايا ا انتر بي لقينا واحد ليليمون كومون اللي هو 6 كاين فيهم بجوج اللي حقق لينا الشروط بجوج. هنايا حتى واحد من الشروط ما محقق ليا، عطاني ان انصومبل لي فيد. شنو كنقول بلي دو زيفينمون incompatible كنقول بلي دو زيفينمون incompatible si ركزوا لي على هاد سي sinon aucun élément commun. يعني ما عندهم حتى شي اليمون مشترك، حتى شي حاجه مشتركه، ما عندهم حتى شي عدد مشترك بحال هنايا. ولا نقدر نقول بشي فاصون اخرى سي لو انترسيكسيون اي فيد، يعني الا كان هاد التقاطع ديالهم فيد. si leur intersection est vide. حاجة أخرى مثلا إلا أنا عندي A union A bar، يعني l'événement A l'union ديال l'événement A l'événement A le contraire ديال داك l'événement A شنو غيعطيني هو المجموعة الفارغة. علاش؟ حيت هاد A هادي نقدر مثلا ندير واحد البتي ديسان هنايا. قلنا بلي هادي كتمثل ليا اوميغا. هنايا عندي 2 4 6 1 5 3 كيكون داخل فيها 1 و2 و4 و6 وليفينمون كونترير كيكون فيه 1 و5. يعني بجوجهم الاتحاد ديالهم بجوج شنو غادي يعطيني اوميغا. يعني بجوجهم الا جمعت لي زيليمون اللي كيتكونوا منهم هما بجوج غادي يعطيني اوميغا في الاخر. وسي جو في مثلا الا درت مثلا انتر بار، يعني الانترسيكسيون ديالهم بجوج شنو غادي تعطيني لونسومبل فيد حيت بجوجهم متقاطعين. ديكو كنقول بلي همايا ليفينمون و ليفينمون بار سون انكومباتيبل، حيت عطاوني في التقاطع ديالهم في الانترسيكسيون ديالهم عطاوني المجموعه الفارغه. باش ما نزيدوش نطولوا اكثر بحال قبيله كيف ما قلنا، باش من كاين واحد الاختصار ديال واحد الكتابه غادي نديروها دابا. في بلاصه ما نجيو هنا مثلا ونبقاو نكتبوا نحلوا قوس ونكتبوا واحد ليليمون 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 و ثاني نديروا لها 1 2 فيها 3 فيها 2 4 6 ب حتى هي. عندنا واحد الكتابه كنقدروا نختصروا بها على راسنا بلا ما نديروا هذوك نكتبوا هذوك الارقام كاملين، واللي هي الكاردينال. هذا الكاردينال هذا شنو هو؟ في بلاصه مثلا ما نكتب بلي في بلاصه ما نكتب كونتيان ليليمون 2 و4 و6 ونبقى نكتب، جا هاد الكاردينال قال لك اسيدي انا ما تكتبش فيا بزاف، انا غتعطيني غير المجموع ديال دوك لي زيليمون اللي عندك. عندي 1 2 3 ديال لي زيليمون. جي الكاردينال اكتب 3 وها انت ساليتي. جيتي مثلا الكاردينال بي، شحال لقينا فيه قبيله؟ الكاردينال بي لقينا فيه قبيله جو بونس لقينا فيه 3 لقينا فيه 2 بي عطانا قبيله 3 و 6. دونك
غادي نقول جوج بلاصه ما نكتب 3 و 6 ونحل الاقواس، نكتب كاردينال بي ونكتب جوج. نجي لكاردينال اوميغا. كاردينال اوميغا كيف ما قلنا هنايا فيها 6 ديال لي زيليمون، 1 2 3 4 5 6. بلاصه ما نكتبهم كاملين نقدر نكتب ديريكتومون 6 ديال لي زيليمون اللي عندي. نشوفوا دابا ليليمون نجيو للكاردينال. الا بغينا مثلا نديرو الكاردينال ديال اش؟ ديال ا اونيون بي. ا اونيون بي شحال غتعطيني؟ غادي نرجع لديك ا اونيون بي اللي كنت حسبتها هنايا قبيله. فين هي هاد ا اونيون بي؟ قلنا حنا كنحسبوا داك المجموع ديال لي زيليمون اللي عندي. عندنا ليمون الاول، ليمون الثاني، الثالث، الرابع. يعني هنايا في ا اونيون بي عندي 4 ديال لي زيليمون. دونك باش نبقاو هنايا كاتبينها هي 2 3 4 و 6.